السلام عليكم. نكملوا اللي فيه لي زيكزارسيس اللي كنا بدينا. الوغ كنا وصلنا عند اكزارسيس نيميرو 4. الوغ عطاونا اون ماشين est entraîné par un moteur asynchrone triphasé. Le moteur est branché en étoile sous une tension composée de 400 volts. Donc on dit un moteur branché en étoile alimenté par une tension composée 400 volts. L'intensité absorbée 6,65 ampères avec un cos phi égal à 0,8. Voilà, un facteur de puissance égal à 0,8. Dans ces conditions, la fréquence de rotation, la vitesse de rotation, elle est égale à 2880 tours par minute. Donc, on a maintenant la fréquence normalement 50 volts. 50 Hz. Le rendement 0,82 calculé. Voilà. Donc, on dit l'exercice 4, exo 4. On attend un moteur triphasé alimenté par 400 volts et absorbe un courant de 6,65 ampères. Donc, on va faire un petit schéma. Voilà le moteur. Voilà, donc à deux les phases. La tension d'alimentation U, elle est de 400 volts. Le courant absorbé, de 6,65. Le courant de ligne absorbé, il est égal à 6,65 ampères. Un cos phi égal à 0,8. Voilà, un cos phi égal à 0,8. La vitesse de rotation 2880 tours par minute. La vitesse de rotation 2880 80 tours par minute pour le couplage étoile. Le couplage اللي derrière le moteur couplage étoile. حيت في هذا الشيما ديال تاع الموتور اللي راني داير هنايا نورمالمون هذا راني مبين غير لي فاز اللي غاديين عند الموتور. ما رانيش مبين الديتاي نتاع الكوبلاج، ما رانيش مبين لا بلاكا بورن وراني وداير الكوبلاج. دونك هنايا سيبوزي راه مكوبلي اطوال ومبين غير لي فاز اللي غاديين لي. هادشي اللي غادي نحتاج. دابا السؤال الاول شنو هو؟ عطاوني حتى لو روندومون شحال فيه لو روندومون 0.82 0.82. فوالا حتى لو روندومون عطاوهني. قالك عطيني لا بويسونس اكتيف، يعني لا بويسونس اكتيف ابسوربي. دونك لا بويسونس اكتيف PA elle est égale à quoi؟ نورمالمون ابليكاسيون ديريكت نتاع لي فورمول. دونك غادي تكون عندي راسين دو 3 U في I fois cosinus phi. شحال غادي تساوي راسين دو 3 fois la tension U 400 fois 6,65 fois 0,8. نروح نحسبوها. دونك كنا عندي راسين دو 3 fois 400 fois 0,3 fois 400 fois 6,65 fois 0,8.
égal 3685,8 واط. دونك بي ا شحال غادي تساوي؟ شحال عندي؟ 3685.8 3685.8 واط. هذه لا بويسونس ابسورب. السؤال الثاني لا بويسونس رياكتيف. لا بويسونس رياكتيف Q. Donc la puissance réactive absorbée. Alors هنايا عندنا بزاف ديال الطرق نقدروا نستعملوهم. سوا دير كاينه لا رولاسيون تاع التريفازي بي ا لا رولاسيون تاع الكورون التيرناتيف بي ا فوا طونجونت في كاينه هذه لا رولاسيون كاينه، وكاينه حتى ولا كاينه حتى الا بغيتو تخدموا بهذه العلاقه كتساوي راسين دو 3 يو في اي سينوس في. يعني عندك انت كوس في ايكالا 0.8 وتكونفيرتي الكوسينوس للسينوس وتحسب. انا كنبريفيري هاد لا ميثود هادي، يعني غير الكوسينوس 0.8 نردو طونجونت ونضرب في بي 1 ونخرجوا الريزولطا ديالنا نتاع لا بيسونس رياكتيف. دابا عندي كوس في قلنا ايكالا 0.8. الو طونجونت في شحال غادي يساوي؟ الو دونك شنو كنديرو الكوسينوس موان 1 هي الارك كوسينوس موان 1 ديال 0.8 0.8. الله تعطيني ديروا لها طونجونت، يعني دابا ملي درت الكوس موان 1 ديال 0.8 لقيت الفي ودير لها طونجونت دابا هاد الشيء ديروا له طونجونت، دونك غادي يعطيني 0.75. دونك الا كان كوس في ايكالا 0.8 ندير كوس موان 1 ديال 0.8 نلقى الفي وندير لها الطونجونت عطاتني 0.75. دابا نحسب كيو ا شحال غادي تساوي لا بويسونس رياكتيف. غادي تساوي بي ا يعني هاد القيمه هادي 3685.8 نضربوها ب 0.75 شحال غادي تساوي؟ دونك هادي فوا 3685.8 تساوي. دونك غتعطيني لا بويسونس رياكتيف شحال 2764.35 2764.35 فار. لونيتي نتاع الرياكتيف هي الفار، الفولت يعني فولت امبير رياكتيف. هذه لونيتي نتاع الاكتيف الوات ولونيتي نتاع الرياكتيف الفار. دونك هذا كان السؤال الثاني. دوزو السؤال الثالث. قالوا لنا لا بويسونس ابارون. دونك هذا تقريبا راه التمرين تاع الموديل ديال العام اللي داز، يعني ديال الكورون الترناتيف ديال التريفاز. لا بويسونس ابارونت. لا بويسونس ابارونت شنو غادي تكون؟ عندي لا رولاسيون راسين بي ا او كاري بلس كي ا او كاري. ايوا الا بغيتو حتى هاد العلاقات تعقلوا عليهم غير بداك التريونغل دي بويسونس. كان عندي واحد التريونغل بحال هكا كنا نديرو له دابا عندي لا بويسونس اكتيف بي هكذا، ولا بويسونس رياكتيف كيو بحال هكذا، ولا بويسونس ابارونت بحال هكذا، والفي هو هذا. دابا غير بهاد التريونغل راه قائم الزاويه هنايا تشبت به كاع العلاقات. يعني الا بغيت دير العلاقه نتاع بيثاغور
واسمو غادي تقول اس او كاري شنو كتساوي بي كاري بلس كيو كاري. يعني الا بغيت الاس غادي هي راسين بي كاري بلس هي اللي راني كاتب هنايا. مثلا الا بغيت الكوس في، الكوس في شنو هو؟ هو المحاذي على الوتر، المحاذي هي بي والوتر هو اس. الا بغيت مثلا سينوس في، سينوس في المقابل على الوتر، يعني شو هي؟ هي الكيو على الاس. الا بغيت مثلا طونجونت في، الا بغينا طونجونت في، طونجونت في شحال كتساوي؟ الكيو على بي. هذه اللي راني خدام بها انايا. يعني الكيو شحال غادي تساوي الا كانت طونجونت في كيساوي مقابل على المحاذي كيو على بي، دونك الكيو كتساوي بي في طونجونت في. دونك هذا غير تذكير وصافي، هذا غير تذكير. غادي نديرو واحد السيري تاع الفيديو نتاع الكورون التيرناتيف غادي نديرها مع البروميير اني. اللي بغى يولي يراجع هذاك الشيء هذاك راه مهم بزاف. دونك شنو قلنا؟ راسين بي ا او كاري بلس كيو ا او كاري. دونك عندي فين هي بي ا؟ عندي بي ا فيها 3685 او كاري، هي عندي 3685.8 او كاري او كاري بلس 2764 2764 فاصلة 35 او كاري حتى هي. او كاري دابا غادي نديرهم اونتر بارونتيز وندير لهم الراسين. ندير لهم الراسين هنا. شحال غادي تعطيني؟ ايكال 4607.25 4607.25 4607.25. الوحدة هي الفيا فولت امبير. دونك هذه هي لا بويسونس ابارونت. مليح. الا بغيتو تاكدوا بالكوس في تاكدوا مثلا شنو قلنا على الكوس في؟ هي العلاقه هي البي على الاس. الا بغينا نتاكدوا بالكوس في بي على اس، بي شحال فيها؟ بي قلنا بي فيها 3685.8 3685.8 نقسموها على من؟ نقسموها على الاس. شحال خير تخرج لي اس؟ الاس 4607.25 4607.25 يساوي فوالا شحال خرجت لي 0.8. دونك هذه هي اللي كان عطاو لي في بالنسبه للكوسينيس في عطاوني فيه 0.8. دونك ما راناش غالطين. دونك هذا كان السؤال الثالث. السؤال الرابع قال لك لا بويسونس اوتيل. الو لا بويسونس اوتيل انايا راه شنو عطاوني لو روندومون. فوالا عطاوني لو روندومون 0.82. السؤال الرابع انا كنعرف لو روندومون شنو كيساوي؟ لا بويسونس اوتيل على لا بويسونس ابسوربي. دونك لا بويسونس اوتيل شنو غادي تساوي؟ لا بويسونس ابسوربي مضروبه في الروندومون. شحال غادي تساوي لا بويسونس اوتيل؟ لا بويسونس ابسوربي كنا لقينا فيها 3685.8
3685.8 ضربوها في الروندومون كان هو 0.82. هذا هو الروندومون. 3685.8 نضربوها في 0.82 تساوي 3022.35. 3022.35 واط. دونك هذه هي لا بويسونس اوتيل، يعني هذه هي لا بويسونس فورنير لا شارج. من بعد لو مومون ديال لو كوبل اوتيل. بالنسبه للمومون تاع لو كوبل اوتيل انا كنعرف ان لا بويسونس اوتيل شنو كتساوي لو كوبل اوتيل فوا اوميغا فوا لا فيتاس. دونك انا لو كوبل اوتيل راني نقلب عليه هو لا بويسونس اوتيل مقسومه ديفيزي سور اوميغا اللي هي لا بويسونس اوتيل. اوميغا هي 2 بي سور 60 فوا لا فيتاس اون تور بار مينوت. دونك لا بويسونس اوتيل عندي 3022.35 على 2 بي سور 60. في لا فيتاس عطاوني لا فيتاس شحال فيها 2880. اي واحد القضيه بويسكو لا فيتاس راهي 2880 شنو غادي تكون السينكرونيزم الا افترضنا الفريكونس 50 هرتز. دونك السينكرونيزم اللي غادي تكون كبيره وقريبه لها هي 3000. دونك هذا سيستم موتور بيبولار. علاش؟ لان كانت 3000 يعني بي ايغال 1 عندي واحد لي بير دو بول une seule paire de pôles. Donc deux pôles. C'est une machine اللي هي بيبولار. فوالا نحسبوا لو كوبل اوتيل شحال غادي يخرج لنا. دونك قلنا 3022.35. غادي نضرب في ديك 60 اللي راهي كاع لتحت نضربو فيها غادي تساوي ونقسمو على زوج تساوي زيد نقسمها على 2880 تساوي ونقسمها على بي تساوي. دونك عندي هنا 10 تقريبا 10 نيوتن متر. 10 نيوتن متر. هذا هو لو كوبل اوتيل. فوالا دونك سالينا ليكزارسيس 4. الفيديو الجاي نكملو. السلام عليكم.